السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المتابعين الأعزاء، تحياتي لكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، نهار جديد، موضوع جديد. المهم الأخوة الأخوات غادي نتكلموا اليوم في الموضوع ديال تحريض الملاهط على زقزوق، التحريض ديال القنوات وديال مجموعة ديال المتابعين على زقزوق. هذا هو الموضوع ديالنا المتابعين، وهذه الأشياء اللي راهي ولات خطيرة، ولاو فيها أشياء خطيرة، ولات فيها المكالمات، ولا فيها الخيانة، ولا فيها دخول المنازل. ما بقاش هادشي هذا غير في اليوتيوب المتابعين، هادشي ولا كثار من هذيك الهضره ديال اليوتيوب ديال حكا هذه حكا هذه، فهمتي، غير في السوشيال ميديا، لا ولا في الواقع، ما بقاش غير في المواقع، ولا تهديدات على المباشر، ولا تهديدات بالضرب بالجرح، ولا تهديدات ان واحد يتهم الزوجة الاخر، الاخر تيتهم الاخت الاخر. صافي هادشي فات الحدود، هادشي كله منين؟ بسبب من؟ باش نكونوا حقانيين وصريحين، بسبب الملاهط. هاد الملاهط هادو هما اللي قابطين التهمه ديال كلشي. ولكن رساله المتابعين، حضروا معايا عقولكم وتصنتوا معايا على هذا الفيديو، غنحلوا مزيان وغنعرفوا هاد الاشياء اللي دايرين هاد الملاهط هادو. واش فعلا بصح بالله هاد الملاهط هما اللي دايرين هاد الشيء هذا؟ واش فعلا بصح بالله هاد القنوات اللي مع الملاهط هما اللي دايرين هاد الشيء هذا؟ واش بصح هاد القنوات اللي مع هاد الملاهط وصحاب هاد الملاهط وتجتمعوا مع الملاهط فعلا تيحقروا على هاد السيد هذا؟ غادي نعرفوا هذا الشيء هذا كامل في هذا الفيديو هذا. لذلك كنتمنوا منكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تقولوا لنا حتى شي حاجه، حتى تسمعوا مزيان، عاد خليو لنا الراي ديالكم في الكومونتير. ونتمنوا الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم، بالتعليق ديالكم، بالاراء ديالكم، وعلى بركه الله. كيشنا المتابعين هذه واحد الوقت طويله كان هاد واحد السيد اللي هو زقزوق مع حسن مع الخوت ديالو اصدقاء كيسمن مع العسل، ما كيتفارقوش، واحد تيشكر واحد. ثم هادشي كامل المتابعين القدام خلينا المتابع اللي عاد مازال ما عرف بزاف وهي تيشد ويهضر، تنهضروا على المتابع اللي كان من الاوائل. تيتفارقوش، واحد تيعرض واحد تيشكر الاخر، واحد تيقول بلا انه احسن خلق الله، واحد في الاخير المتابعين ولينا كنشوفوا شي تيعض في شي كيضرب في شي تيقول على شي. شوف زقزوق تيقول الناس عاودين يديروا محبوبه، هما ايضا كانوا تيقولوا الان حاليا حبسوا، ما بقاوش تيتجاوبوا، كان هو تيتجاوب الا حسن، ولكن الان مدام شناه ما بقاش تيخرج يتجاوب. زقزوق كيتهموا بلا انه تيحرض عليه القنوات اللي صاد اصدقاء ديال سميتو ديال حسن. ولينا دابا الان ما بقيناش نشوفوا دوك الكلام ديال نصابه شفاره قماره دايرين ولينا تنشوفوا الان حاليا كلام خطير. المتابعين شنو هو هذا الكلام الخطير؟ ولينا كنشوفوا انهم ولاو تيهضروا على العلاقات، انني كنت لك طايح لك مع فلان مع اختك، انني كنت طايح لك مع الاخر، انني كنت ندير حقا اختك كانت تدير حقا مرتك كانت تدير حقا مرتك خائنه حقا باك فاعل. الامور بزاف زادت اكثر من الحجم ديالها. انا راه قلتها في واحد الفيديو سابق، قلت هذا الشيء اللي راه الا ما حبسوش القانون والقضاء هذا الشيء غادي يوصل لواحد الحاجه. شنو هي شي جريمه ولا شي حاجه، حيت ما يمكنش بزاف او وتنهضروا حنا في اليوتيوب كاع تنتقلوا بعضياتنا، تنهضروا على بعضياتنا، ووصلنا حنا حتى للفراش، وصلنا حتى للناس، وصلنا حتى للعلاقات الجنسيه المتابعين، ما كاين ما نخبيو عليكم، وصلنا حتى لهذا الشيء هذا بزاف. بزاف. ما علينا المتابعين، دابا غندخلوا في صلب الموضوع. كيشنا المتابعين زقزوق تيهضر صوت وصوره، ماشي حنا عاده نبقاو نديرو، تيقول الحكا هادي كنت عندكم في الدار تندير تنبني المنيشيره كدا، هادي من هنا مرت الاخر مرت فلان كدا، يهضر على كلشي، تيجبد كلشي. تنشوفو عاوتاني بوجمعه اللي هو العائله تيفي، عاوتاني حتى هو تيخرج تيهضر تيعطي تفسيرات، تيعطي كدا، تيصلح الا كان بعض المغالطات، تيقول له كدا انت عاوتاني داير انت فاعل. ولينا شفنا الامور بقات غادا وتتزيد. البارحه المتابعين شفنا بداو كيطلعوا ناس اللي كانوا منا وجبد كنا تنعرفوهم، تلاقيناهم عن قرب، طلعوا في مداخلات تيقولوا واحد الكلام اللي هو خطير. من بعد شنو؟ ولكن ماشي غير يجاوب على داكشي، من بعد حتى كان هاد الزقزوق هذا تيهضر وكيهضر على عيالات، وهضر على ايضا هضر له هو على الزوجه ديالته، وهضر حتى على الزوجه ديال العائله بوجمعه تيفي حتى هي هضر عليها. واش نافقوا نقولوا هادشي ما كاينش؟ هضر عليها مرارا وتكرارا، نهضروا له هو على الزوجه ديالو. هو تيقول له دابا، تيقول حاليا زقزوق، انا شوف غتفرج هذا الفيديو وانا غنقول لكم هذا الاخر. دابا انت كتقول له انا عندي المشكل مع الملاحظ، علاش القنوات الاخرين يهضروا، ولكن انت راك هضرتي على سميتو على الزوجه ديال بوجمع، انت كتقول له علاش انت تهضر، وراك كتهضر له انت على الزوجه ديالو، على ولادو، انت حكا كلب، انت ديوتي، تقول له انت خماس، انت عباد نسابك، انت تحت نسابك، انت تصرفوا عليه. ما كتخليه ما تقول حكا كانت المراه انت مزوجه قبل منك وانت غير دارو وانت غير فعلو، فهمتي؟ بزاف د الاشياء راه انت هو من حقه يهضر.
حتى هو من حقه غيجاوب. ونزيدك حاجه اخرى، انت كتقول لا انا عندي المشاكل غير مع الملاهيط، هما صحاب دعوتي ما كنجبد حد ما كنهضر على حد، صح انت كتقول ما تهضرش، خص القنوات يهضروا عليك وانت اللي ارساه. ودابا هاد يونس مربوح، باش نكونوا واقعيين، انت اللي كتهضر عليه عمرو هضر عليك؟ عندك شي مشكل معاه؟ علاش الناس الزوجه ديالك انا في واحد اللايف شفتها قالتها لك، قالت لك هذوك الناس ما جبدونا ما لحقونا ما وصلونا، علاش تضرب فيهم وعلاش توصلهم وعلاش درتي؟ ايوا اذا انت تهضر على عباد الله، طلع الادسنس على عباد الله، طلع اللايفات على عباد الله، طلع الفيديوهات على عباد الله، دير ما شئت. انت شكون؟ يلا قول لي انت شكون؟ والناس ما يهضروش عليك، ما ينتقدوكش، ما يهضروش كيف كتهضر، انت تسب تعاير تقذف تضرب في العيالات متزوجات اللي ما متزوجات، انت لا ما خصش نادم يسبك، ما خصوش يسب لك الزوجه ديالك، ما خصوش يدير لا ما يمكنش. راه كيما ما تسب واحد الانسان غيسبك، وكيما تهضر على واحد الناس غيهضروا عليك انت الناس. ما يمكنش دابا غادي تقول لي انا علاش هضرتي مثلا وانت علاش هضرتي على هذاك وعلى هذاك وعلى هذاك اللي ما عندك معاهم حتى مشكل. انا بعدا حاليا ما تنهضرش فيك مثلا، دابا انا باش نكونوا واقعيين ما تنهضرش، انت تنحلل المشكل اللي ما بين هذا وما بين هذا، فهمتي؟ دابا انت وصلت لواحد الطريق ديال انك وليتي انت كتخرج تهديدات، عرفتي دوك التهديدات؟ راه مشكل. واش تبقى تهدد واحد غادي ندير لك ونفعل لك ونهرسك ونقردك في المباشر ديالك باللسان ديالك، ومعروف لما انت تقول داكشي راه خطير. وحاجه اخرى كتقول نتايا الملاهيط هما السبب، هما اللي تيحرضوا القنوات. لا اش الملاهيط اش لحقوا الملاهيط؟ واش دابا الملاهيط تيكونوا مع هاد القنوات كاملين اللي تيهضروا عليك ولا تيتواصلوا مع هاد القنوات كاملين اللي تيهضروا عليك؟ لا، هاد القنوات راهم كيف انت كتطلع الادسنس، كيف انت كتدخل الادسنس على هادوك، حتى هما تيحلوا المواضيع وتيدخلوا حتى هما الادسنس. وكاين منهم اللي كتهضر عليهم وكتجبدهم وكتسميهم وكتعطيهم الالقاب اللي راهم كتعطيهم لهم، من حقهم حتى هما يخرجوا يدافعوا على راسهم، كضرب لهم في الاعراض ديالهم، في الشرف ديالهم، في النسب ديالهم، بزاف د الحاجات من حقهم يخرجوا يدافعوا على راسهم. واش انت حلال عليك وهما حرام عليهم؟ انت تسب لهم المله والدين والجد والتصيله ويبقاو المتابعين ديالك يقولوا برافو عليك هكا عطيهم زيدهم، وهما من يخرجوا يهضروا لا نتوما علاش تهضروا، نتوما غير كلاب، نتوما غير دايرين، انا عندي مع الملاهيط ما عنديش المشكل معكم، انا لا يعقل. الله اكبر كبير عليا، الله اكبر كبير عليا. اسمع السي زقزق نقول واحد الحاجه، راك اللي درتيه يدار لك، كتضرب في اعراض عباد الله غيضربوا لك في الاعراض ديالك، خصك تكون متقبلها. كتسب عباد الله راه غيسبوك. كنتي كتنتقد بواحد الانتقاد بناء وكتهضر بواحد الطريقه زوينه، راه الناس غيهضروا عليك بطريقه زوينه وينتقدوك بانتقاد بناء. مهما انك انت كتضرب في الاعراض الناس، راه هما الناس غيضربوك دابا بوجمعه. انت كتقول له انت كدير اش تخرك اش وصلك، وراك انت كتهضر انت مرارا وتكرارا هضرتي عليه، تتقول تتلقبوا بالسالح وبالعور وكذا، هذاك السالح الداير هذاك العور الفاعل هذاك الداير هذاك، فهمتي؟ حتى هو من حقه ينتقدك، حتى هو من حقه يقلب لك على النقطه ديال عفوا المتابعين، على النقطه ديال الضعف ديالك. ما يمكنش. واش المتابعين متفقين معايا ولا لا؟ اما القضيه ديال حق الملاهيط هما تيحرضوهم ولا كذا، يحرضوا الملاهيط ولا كذا، كل واحد تيقلب على الادسنس. اي قناه كتقلب على الموضوع، عندها واحد الموضوع تمشي غاديه في واحد الطريق كتشوفها هي الصحيحه في نظرها هي، كتمشي فيها وكتدافع على داك الشيء اللي تبغي هي وكتحلل داك الشيء اللي تبغي. كاين اللي كيدافع كاين اللي كيحلل. انا ما نكذبش عليكم، الاغلبيه ديال الفيديوهات ديالي كنحلل، بحال دابا هذا الفيديو كنحلل، وكالتحليل من التحليل خلال التحليل ديالي كيبان لي بلي انا من حق وجمعه. كي هذا السيد هذا تيهضر فيه وتيهضر له على الزوجه ديالو، حتى هو من حقه يهضر ومن حقه يجيب ناس اللي عارفين مثلا اسرار كي هو تيفضح ويجبد ويقول له ها شنو حتى هو من حقه، باش نكونوا واقعيين. اما من الناحيه ديال كذا تسميهم انت بالملاهيط، فهما تنشوفوهم الان بعدوا عليك، ما تيهضروا عليك، ما تيواجبوك، ما تيتجاوبوا معك. فاذا كان فعلا انت كتقول بلي انت حقاني وانت ايوا صافي انت بعيد عليهم، وانت الناس ما يبقاوش يهضروا عليك، انت سيدي يهضر في مواضيع اخرى وبدل السوجي كي تنقولوا. هذا هو المنطق. وانتم المتابعين حتى الراي ديالكم واش كلامنا صحيح ولا ماشي صحيح. هذا ما كان، تحياتي لكم والى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله.